جيزي تقدم لكم برنامج ماستر شيف. جيزي معاها تقدر. مرحبا بكم مرة أخرى ناس الكوزينة الزينة في يوميات ماستر شيف. رانا في ماستر شيف، لازم تاني التقنيات عالية ولازم تاني شوية تاع عالمية اليوم وغدوة وغير غدوة même. راني حاب ندير لكم شوية cuisine moléculaire بلا ما نكومبليكيو الحالة. نخدموا ب l'agar-agar. L'agar-agar هذا gélifiant اللي يجبدوه من une algue حمراء واللي يستعملوه في كاع les cuisines تاع العالم و même في ال goût، حاجة مليحة وبنينه و texture différente. هيا نتعلموا الكافيار كاش نديروه. غدوه نتعلموا كيفاش نديروا un gel، n'importe quel liquide، كيفاش ديروا جيل باش ديروا نقاطي شابين ثاني، ومن بعد نتعلموا كيفاش نديروا des fausses ravioles ثاني ب l'agar-agar. اليوم قلنا لكم الكافيار، حنا خدمنا كافيار هكا خضر اللي خدمناه بالكيوي الناشف، هذا condifié اللي تلقاوه عند العطارين، puisque فيه السكر déjà وفيه البنه. درناه بشوية تاع ماء ودرنا له شوية برك تاع سكر باش نزيدوا له في الحلاوة هذيك، parce que l'agar-agar c'est un gélifiant donc ينقص شوية في ال goût، لازم ال goût يكون قوة باش ما ينقصش كي نديروا له ال gélifiant. ودرنا له شوية تاع citron déjà لداخل باش déjà يغاردي la couleur تاعو، وثاني باش ريغوليو l'acidité فيه. ومن بعد صفيناه وخرجنا هذا ال liquide اللي عنده couleur kiwi اللي شباب بالبزاف. Premièrement توجدوا طاس هكذا بزيت sans goût، ديروها في ال congélateur، ما تخافوش الزيت تاعكم jamais تكونجلا، sûrement على بالكم تقعد liquide تولي vraiment visqueuse وتولي باردة باردة باردة. L'agar-agar تاعنا راح يخرج سخون من الكسرونه، ال choc هذاك thermique راح يفورمي هاد la forme راح نديروها هنايا. تحكموا ال liquide تاعكم، حطيت له شوية تاع citron، donc 10% تاع citron par rapport ال liquide تاع الكيوي. تحطوا ال liquide تاعكم وتحطوا l'agar-agar تاعكم en pluie كي يكون بارد هكا باش ما يفورميش les grumeaux، parce que كي يكون سخون يروح direct يولي des grumeaux. هكذايا il va dissous يتحل facilement في ال liquide تاعكم. Voilà كي تنكوربوريو كاع l'agar-agar تروحوا directement للنار. كي تلحقوا للغليان كي يبدا يغلي تزيدوا 2 minutes وانتم تحركوا، دوك تشوفوا كيفاه يبدا يتقال ويختار. غير يبدا يغلي تريحوا تخلطوا غير بالعقل وتقعدوا معاه، تشوفوه يطلع شغل الحليب على جال la gélatine اللي فيه، وتعسوه خلوش يخرج لكم، خلوه يطلع غير بشوية وتريحوا تكسروا في les bulles هذوك لا ميتفورماو، parce que النفس لا تدخلوا فيه الجال هذاك يشدو تمتم. نقصوا النار تاعكم وتكملوا طيبوه. Voilà غير يجوزوا 2 دقائق تاعكم تحبسوا عليه، ديروا في la pipette تاعكم، ما تعمروهاش بزاف باش تقدروا تكونتروليو من بعد الخرجه. ديروها نص هكا وهكذا كيما راهي سخونة تروحوا وتبداو تقطروا غير بالعقل، ما تعبزوش بزاف. إلا حبيتو تجيكم ساهله اكثر تقدروا تستناو وتخلوه يبرد شوية باش يختر اكثر. Voilà وتكملوا ديروا كاع la quantité اللي حبيتو. توجدوا contenant هكذايا فارغ وتصفيو الزيت تاعكم غير بالعقل باش les perles تاعكم تريكوبيريوهم هنا. وهام ليك les perles تاعكم واجدين باش ديروهم طبسي تاعكم. Voilà كيفاش ديروا les perles تاع agar-agar n'importe quel liquide اللي حبيتوه. غدوه نتلاقاو باش نديروا تكنيك واحدة اخرى ب le même produit ب l'agar-agar اللي تلقاوه دوكا في les supérettes ولا عند les épiciers ولا عند les spécialistes تاع les produits تاع la pâtisserie، وتقدروا تخدموا به بزاف حوايج. غدوه نعلموكم كاش ديروا gel ب l'agar-agar. يعطيكم الصحة. كل يوم نفس الساعة هنايا في ال laboratoire تاع يوميات ماستر شيف. تهلاو في رواحكم. قدم لكم برنامج ماستر شيف برعاية جازي. جازي معاها تقدر.